أتاه بعض الناس بوجوب الغسل اغتسل فمات، فقال صلى الله عليه وسلم: قتلوه قتلهم الله، هلا سألوا إذا لم يعلموا. هلا سألوا إذا لم يعلموا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. مشاهدينا الكرام حيثما كنتم وأينما وجدتم، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. السلام عليكم ورحمة الله. حلقة جديدة من برنامجكم هلا سألوا عبر الخامسة، قناة القرآن الكريم من الجزائر. هلا سألوا برنامجكم اليومي يجيب عن أسئلتكم الدينية وانشغالاتكم الفقهية. معلمنا بإذن الله هذه الحلقة فضيلة الشيخ الدكتور سعيد بويزري. أهلا وسهلا بكم جميعا. وبشيخ سعيد مرحبا بك. مرحبا أخي أحمد. الله يبارك. قال تعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم في آخر سورة النحل: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. صدق الله العظيم. مجادلة الناس في قضايا الدين والحياة طبيعة بشرية. الإقناع والانتفاع من الكلام ضرورة دينية في الإسلام، ولكن الإقناع والدعوة يجب أن يكون مؤسسا على الحكمة والموعظة الحسنة والجدال بالتي هي أحسن لا بالتي هي أخشن. طريق الدعوة والمجادلة والإقناع في الإسلام موضوعنا لافتتاح هذه الحلقة. فأهلا وسهلا بكم وبشيخنا الشيخ سعيد. الله سعيد. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. لنبدأ اليوم كلنا وكل مسلم يعتقد نفسه أنه مطالب ومطلوب بأن يدعو إلى الله سبحانه وتعالى، أن يعلم الناس شرع الله سبحانه وتعالى، ولكن في طريق التفهيم والتعليم نرى في مجتمعنا اليوم بعض خشونة وبعيدا عن الإحسان أيضا. تفضل شيخ. لك الفضل. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. معاشر المشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليه وسلم. هذه الآية أخي أحمد في سورة النحل، قدر الله أن تكون في سورة النحل، والنحل ماذا يعطينا؟ يعطينا العسل. صحيح. في هذه الآية 125 من سورة النحل: ادع إلى سبيل ربك. فالأمر إذن للمسلمين جميعا، ونبينا صلى الله عليه وسلم هو قدوتنا العليا، فهو المبلغ عن الله عز وجل، وهو الداعي إلى سبيل الله عز وجل، في مثل قوله تعالى: وما على الرسول إلا البلاغ، يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. صحيح. إذن نصوص واضحة، أوامر واضحة للمصطفى صلى الله عليه وسلم: يا أيها الرسول، وهذا خطاب تشريف، مثل خطاب يا أيها النبي: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وما على الرسول البلاغ. والآيات كثيرة في هذا الباب. صح. وهو أيضا في أحاديث تترى وأحاديث كثيرة يؤكد أنه مبلغ عن الله عز وجل، فهو الرحمة المهداة. ولكن هذا الأمر الإلهي في سورة النحل: ادع إلى سبيل ربك. فالدعوة إذن أساسا تكون إلى طريق الله عز وجل، إلى سبيل الله. فالسبل كثيرة. ربنا سبحانه عز وجل قال في آية أخرى يبين وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. إذن فهناك سبل لا تؤدي إلى تحقيق رضوان الله عز وجل، وهي ليست سبيل الله عز وجل، ولكن سبيل الله واضحة. نبينا عليه الصلاة والسلام حين قرأ هذه الآية يعني وضع خطوطا هكذا في الأرض للصحابة عليهم الرضوان، يبين لهم بأن هذه السبيل هي تؤدي إلى الله عز وجل، أما الأخرى فلا تؤدي إليه. ادع إلى سبيل ربك، فالدعوة تكون إذن إلى سبيل الله عز وجل. ولكن القرآن الكريم يبين لنا طرق أو الكيفية أو المنهاج بالمناسبة، حتى بالنسبة للأنبياء والرسل ربنا جل جلاله قال: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. صحيح. فالأنبياء الذين أيدوا بالوحي ولكن يحتاجون إلى طريقة عمل، يحتاجون إلى خريطة طريق، يحتاجون إلى معالم في الطريق لاستمالة قلوب الناس إلى طريق الله عز وجل وإلى الإيمان وإلى الهدى. فربنا يقول: ادع إلى سبيل ربك، ولكن بأية طريقة؟ أولا بالحكمة. فالحكمة في الحقيقة كنز كبير،
وهو أعظم كنز يملكه الإنسان للانتصار لفكرته، لدعوته، لاستمالة قلوب الناس إلى طريق الحق. فطريق الحق يحتاج إلى حكمة تقنع المدعوين من أجل اتباعهم للطريق السوي، للطريق المستقيم. إذن بالحكمة، وليس بالتهور، بالتخطيط، وليس بالفوضى، نعم. إذن بالحكمة والموعظة الحسنة. الكلمة الطيبة يا أخي أحمد تعلم ويعلم الجميع بأنها تستميل قلوب الناس حقيقة. فمهما كان الحق الذي يدعو إليه الإنسان، فإذا استخدم غير الموعظة الحسنة، غير الكلمة الطيبة، لا يمكن أن يصل إلى قلوب المدعوين إطلاقا. فقد ينفرهم بكلمته الغليظة، فقد يبعدهم عن الصراط السوي. صحيح. أليس كذلك؟ صحيح. لذلك ربنا قال بالموعظة الحسنة. احنا بالدارجة الجزائرية نقولوا لسان حلو ارضاع اللبة، ارضاع اللبة. معنى طبعا الفصحى اللبؤة، معنى اللبة معنى أنثى الأسد. قبايليت بالقبايلية يقول لك ذي السازيضان يكتظن ثسدة، لأنه اللبؤة بالقبايلية اسمها ثسدة. ذي السازيضان يكتظن ثسدة، لسان الحلو. وهذا اللسان الحلو إذن لذلك رب سبحانه في سورة إبراهيم من الآية 24 حتى الآية 27 تحدث عن مفعول الكلمة الطيبة، مفعول أو الأثر الفعال للكلمة الطيبة في قوله تعالى ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها، وفي قراءة أخرى تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس إلى آخره. وبعدين في آخر في الآية 27 من سورة إبراهيم ربي قال يثبت الله الذين آمنوا باش بالقول. أرجع مرة أخرى إلى الكلمة أو القول، بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة إلى آخر الآيات. إذن بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. الجدال بالتي هي أحسن كما قلت يا أخي أحمد، ليس بالتي هي أخشن. الذي يستخدم بعض الناس بحكم اعتقادهم أنهم يدعون إلى الحق كأن هذا يبرر لهم استخدام الخشونة. يقول كم بعد أنا أدعو الناس إلى الله، يعني ولسنا على الحق. فبالنسبة إليه هذا مبرر مسوغ يسمح له باستخدام الخشونة وهو يدعو الناس إلى سبيل الله عز وجل. هذا أمر باطل، لأن الدعوة إلى طريق الحق لابد أن تكون بالحق، لابد أن تكون الجدال بالتي هي أحسن. والجدال بالتي هي أحسن في اعتقاد يا أخي أحمد يكلفنا جميعا في البحث عن الحجج المقنعة للغير وأساليبه. كلنا مكلفون، كلنا مسؤولون، وكلنا مختبرون. فيأتي مثلا شخص مختص في علم الفلك، يعني يريد أن يستمع إلى كلام علمي منطقي يقنعه ليوحد هذا الخالق العظيم الذي بنى وخلق كل هذه المخلوقات وهذه الأكوان، أليس كذلك؟ صحيح. فيحتاج الحجة والبرهان. ويأتي عالم الجيولوجيا، ويأتي عالم الطب، ويأتي كل علماء وكل. والآن بين قوسين يعني كم من عالم دخل الإسلام من أوسع الأبواب وهو هذا عن طريق الإقناع. ربنا قال في آية أخرى قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. إذن الشيخ الغزالي رحمه الله يقول الإسلام قضية عادلة، ولكن كما في عالم القضاء القضية العادلة تحتاج إلى محامي حصيف عارف خبير، يعرف كيف يستبع الأسلوب المقنع للقاضي من أجل افتكاك الحكم القضائي المنصف. لذلك فإذا كان الإسلام قضية عادلة يحتاج إلى أيضا دعاة عادلين فاهمين يستخدمون الجدال، والجدال يكلفنا كما قلت من أجل البحث عن الحجج والمعرفة إلى آخره لإقناع الطرف الآخر. فالإسلام حق، ولكن يحتاج منا أن نخدمه بحق، ولا يكون ذلك إلا باتباع هذا المنهج القرآني بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. نسأل الله أن يوفقنا جميعا لتحقيق
ذلك. بارك الله فيك فضيلة الشيخ الدكتور سعيد بوزري وأحسن الله إليك. هلا سألوا عبر الخامسة قناة القرآن الكريم من الجزائر، برنامجكم اليومي الذي يجيب عن أسئلتكم الدينية وانشغالاتكم الفقهية. تحدثنا عن الحكمة والموعظة الحسنة في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، وتوقفنا عند أساليبها في سبيل بلوغها بما يرضي الله سبحانه وتعالى. نذكركم أننا نفتح أرقامنا للتواصل. أهلا بكم وبكل أسئلتكم. شكرا سيدة نادية، أهلا بكم وبكل أسئلتكم. وعلى بركة الله نبدأ في استقبال المكالمات الهاتفية والاستماع لانشغالاتكم التي طبعا تطرحون من خلالها أسئلتكم. نذكر أن البرنامج يوميا على المباشر بدءا من 6 مساء حتى 7، فيما يخصص يوم الجمعة للإجابة عن الأسئلة الواردة إلينا عبر البريد الإلكتروني يتكفل بها فضيلة الشيخ أستاذنا محمد شيخ في التواصل معها والإجابة عنها. طيب، على بركة الله سيدة نادية نبدأ. بارك الله فيك. محمد من فرنسا. محمد، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرحبا أخويا محمد، مرحبا بكم. حبيت نتوصل لكم واحد السؤال. تفضل يا محمد. إيه دوكا كنت داير كيما يقول لك هذيك الصنكو، دوكا واسع علي يا ربي راني نصلي والحمد لله. حبيت نسقسيك على واحد دوك الشر اللي درته واحد الوقت وكنت نشرب والاخرين واش ندير، كنت ناكل رمضان واحد الوقت ثم كنت ما على باليش بها خرجت راجل. الله يهدينا جميعا يا محمد خويا. امين ربي العالمين. ايوه. شحال من عام وانت تاكل رمضان محمد؟ كي كنت في الجزائر كنت ناكلو، بصح كي راني هنا في فرنسا تما شغل عام مانيش عارف، كنت اون ديبريسيون، كنت مانيش عارف كاع هيديك. الله يهدينا جميعا. شحال من عام برك؟ شحال من عام هكذا؟ 10 سنين 5؟ هكذاك نقولوا 10 15. ما عرفتش سمع نقولوا عام نصوم وبعد العام اللي جاي ناكل 15 يوم. مخلطه الحاله ماهيش واضحه. مخلطه والله. الله يهدينا ان شاء الله يا محمد. تسمع لنا النصيحه. وكما هنا في فرنسا كنت نشرب وندير كريدي في القهاوي وما خلصتهم شيء، وكا مانيش عارف انا نخلصهم ولا ما نخلصهمش. هذو اللي داروا لي كريدي في الكول هذا. ايوه واضح. انا قلت نورمالمون قالوا لي ما تخلصهاش تسكب باعوا لك الكل، ماشي حاجه مليحه. طيب، ونزيدك واحد السؤال، قول لي برك هذا تياسي القمار هذا الا حرام ولا فايتيك؟ وشنو هو؟ تياسي القمار. ايوه تياسي ما شاف كما نقول لك واضح. القمار. داك. يعطيك الصحة أخوي. قول لي برك واش ندير راني نسمع. مرحبا محمد خويا، مرحبا بك. الله يبارك فيك محمد خويا، شكرا. السلام ورحمة الله. من محمد فرنسا إلى أين؟ وهران أختنا خيرة. الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرحبا، تفضلي. عندي واحد السؤال باغي نسقسيكم وجاوبوني. راني مغبونة لي مولا، راني مغبونة لي شوية. خير إن شاء الله، تفضلي. الراجل دار الثانوية وحلف لي طلقني بالثالث، قال لي راكي مطلقة الثالث. أيوة. وقال لي لا أنا جبت معك ولد نجيبها بالزينة ولا أنا نجيبها وما جابوني حبكم، وكان زحفان مانيش عارف. طيب غادي نحكي لكم، ما جاوبونيش، تعطوني جواب مليح غادي ندير حاجة في روحي، مانيش راية كاع. هو علاه ديري حاجة في روحك يا أختي خير؟ ما تديري حتى حاجة في روحك إن شاء الله. لا طلقني ما عنديش وين نروح، وين غادي ندي ولدي الله غالب. وطيب هذا أول مرة يطلقك؟ طلقني هو، أنا ماشي ناوي يطلق، ولكن دار الثانوية زعفة اللي ما بقاش يخمم كاع، قال لي راكي مطلقة ثلاث ولا انا جبت معك ولد نجيبها بالزينه، ولا انا جبت معك حاجه نديرها بالزينه، ولا بالزينه غير. معليش. طيب اختي وخيره، هذه اول مره قال لك الكلام هذا؟ اول مره قال لك الكلام هذا؟ هو قال لي اول مره.
هذا أول مرة طيب خير إن شاء الله، ربي يوفق لما فيه الخير. أخت خيرة من وهران إلى بسكرة. الحاج نعم. مرحبا بك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أشراكم لاباس؟ لاباس يا الحاج. عندي زوج أسئلة برك. تفضل يا الحاج. السؤال الأول، كاين امرأة زوج الشهيد وعندها الزوجات طفل وزوجات. هذا السيد هذا من 62 هو يأكلها في أموال تاعها، ما ينفق عليها، ما ينفق على ما يعطي أخواتاته. وحتى كي تطلب منه باش يروح يحج ولا يروح العمره يقول انت لا تستطيعين. حتى طاقم اسنان باش يديروا ما دارش طاقم اسنان، وحتى بوطابل ما حبش يديروا له. كل مره يقول لها انت راكي ما تعرفيش، انت ما توصليش، انت ما تنجميش. ما نعرفش هذا طفل عاق ام لا. السؤال الثاني خويا الحاج واضح شيخنا. السؤال الثاني والسؤال الثاني ايوه. امرأة عندها جابت طفلة وكانت صغيرة، هي طفلة مولاة الشهر برك. في غطاتها في الشتاء، الصباح قالت توفي. ما حكم على هذه العجوز هذه؟ الآن راهي عجوز. عجوز. وشكرا بارك الله فيكم. الله يبارك فيك يا الحاج، شكرا. مع السلامة. الله يسلمك ويبارك فيك إن شاء الله. من بسكرة إلى أين؟ برج بوعريريج. الأخ عادل. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا أخويا عادل. لاباس؟ الله يسلمك. لاباس الحمد لله. غير الخير إن شاء الله. أستاذ عندي سؤال. مرحبا. الله يسلمك. أستاذ أنا حبيت نتقدم باش نخطب وحدة. أيوة. نعم. إن لا حبيت هدرت بها الوالدية، كي تكلمت بها الوالدية. أيوة. البنت هذه قالت لي العجوز ديالنا، قالت لي بلي أنا راني مرضعة أخوها الكبير. أيوة. يا صورة تجوز لي أنا البنت هذه ولا ما تجوز ليش؟ واضح. أخوها الكبير رضع معنا احنا. أخوها الكبير رضع من عند الوالدة نتاعك الأم. مع الوالدة تاعي، رضع من عند الوالدة تاعي. أيوة. مع أختي الكبيرة. أيوة واضح. ميلا حنايا ماناش راضعين من عند العجوز ديالنا. هل الطفلة هذيك رضعت من يمه ولا؟ عرفت شيخ. عادل. نعم. والطفلة هذه ما رضعتش من يمك؟ ما رضعتش. واضح. نعم. والسؤال الثاني عادل؟ لا هذا كان فضيلة الشيخ. الله يحفظك خويا عادل، تسمع الإجابة. شكرا. الله يسدد خطاك. شكرا. بسم الله على بركة الله. سيدة نادية في اتصال؟ طيب شكرا. خلينا نجاوب على هذه الأسئلة ثم نعود. نبدأ على بركة الله. شيخنا السعيد محمد من فرنسا. الآن الحمد لله فتح الله عليه، الرجل عاد وآب إلى ربه وندم على ما مضى، ولكن شيء مما مضى يحدثه عن ما فعله في أيامه الماضية. يقول كيف يفعل معها، كيف يفعل مع ما مضى. نعم. أخ محمد، أولا نبارك لك أنك أنا ملتزم بالصلاة، معناها مدام ربي كتب لك حسن الختام، يعني نسأل الله أن يكتب لك حسن الختام. مدام كنت في المعصية تشرب الخمر اللي سماها النبي صلى الله عليه وسلم الخبائث، وكنت تنتهك حرمة رمضان يعني بشكل عجيب. يعني كيسقسك خويا أحمد ما على باليش أصلا تصوم شوية وتأكل وكذا إلى آخره، ولكن الحمد لله ربي هداك، وهذه نعمة كبيرة. وتقول كما قال القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. هذا رقم واحد. رقم اثنين، أكيد راك ندمان على ما صدر منك من تصرفات ومن سلوكات منافية للشريعة الإسلامية، والندم توبة. هذه الرسالة الثانية. الرسالة الثالثة أنك الأيام اللي فطرتها في رمضان ذمتك مشغولة بها، يعني ثبت روحك مليح وارفد قلم وورقة وشوف تذكر شحال الأيام اللي كليتها. طبعا اللي كليتها بعذر، كنت مثلا في سفر
ولا كنت مريض ولا هذيك ما عليك القضاء فقط، تقضي هذيك الأيام وفقط. أما الأيام اللي فطرت فيها بغير مسوغ شرعي، بغير عذر، ما عندك حتى عذر، هكذا انتهكت حرمة رمضان، عليك كفارة، معنى تقضي وزيد كفارة، معنى عندك نهار تقضيه وزيد 60 يوم عن كل يوم. فإذا تعذر ذلك لسبب ما، راك من الناحية الصحية ما تقدرش ولا شيء من هذا القبيل، تنتقل من الصيام إلى الإطعام. كل يوم تفطر، كليتو عمدا لازم تفطر 60 مسكينة زائد النهار هذاك اللي فطرته، معنى يولي 61 مسكين عن كل يوم، ودير حسابك والسلام. وطبعا ماشي شرط كل يوم تحوس على 60 وكذا، تشوف لاصوم جلوبال، يعني المبلغ الإجمالي ممكن يخرج لك 15 مليون، ممكن 20 مليون، الله أعلم، أنت دير حسابك بهذا الشكل وتشوف قيمة إطعام مسكين. احنا هنا في الجزائر يعني كما يسمعوا كامل الإخوة في الوقت المناسب، تحدثنا في الموضوع جميعا مع الإخوة الزملاء في البرنامج، يعني أقل مبلغ تبرؤ به الذمة هو 30 دينار، أو طلع شوية حسب الإمكانيات نتاعك. المهم كي تشوف لاصوم جلوبال المبلغ الإجمالي تقسموه على 61 مسكين، على قلت 61 لأنه إذا ما قضيتش هذيك الأيام وإلا على 60 مسكين. ممكن تقول لي وين نلقى 60 مسكين هذا؟ نقول لك الأمر بسيط جدا، كاين جمعيات خيرية يعرفوا هذا الشيء، عندهم قوائم للفقراء والمساكين، دير له ظرف مالي فيه مبلغ كذا وكذا، تقول أنا عندي كفارة توزع على 60 مسكين، هما عارفين هذاك المبلغ يقسموه على 60 مسكين، ممكن تطيح لكل مسكين مثلا مليون ولا 500,000 ولا لا أدري، وانت إن شاء الله تتهنى، أو أقل من ذلك، ممكن 200,000 ممكن 150,000 لا أدري، دير حسابك بهذا الشكل. هذا بالنسبة لرمضان. باش يا أخويا محمد، باش إن شاء الله تولي الذمة نتاعك صافية بينك وبين ربي سبحانه عز وجل، فلا تؤاخذوا علي تلك الأيام يوم القيامة. طبعا تقدر تقاطعني يا أخي أحمد في أي لحظة. لا خذ راحتك شيخنا. أما بالنسبة للخمر، الخمر أعطى سؤال مهم جدا والله، كي كان يسألوه تفكرت مرة واحد نحكيها وفيها عبرة. هذا الإنسان كان مدمن على الخمر، وطبعا هؤلاء المدمنين عندهم تجور ديون، عندهم ديون عند في الحانات أكرمكم الله. قال لك النهار اللي كيفاش كنت ندير، قال لك نشرب شراب، من بعد كي يجي ما عنديش دراهم يسلي هذاك مول الحانة، قال يقول له كي نخلص يعطيه لابين نجي نخلصك، وكان يدفع بانضباط. النهار اللي بدا يصلي يلتزم، شاف واحد سأله قال له لا ما تعطيلوش دراهم، كما قال لك هذا الإنسان أنه شريت من الكحول، كيف تخلص الكحول؟ صح. وبعدين شفيت الجواب اللي جاوبته على الجيريان، قلت له يا فلان النهار اللي كنت تسكر كنت حاكم في كلمتك. صح. يقول هذا الإنسان ما شاء الله يعني يجي يخلص، ضرك وليت مصلي متدين تولي تأكل الأموال نتاع الناس. طبعا معناها لا، ذمتك مشغولة، خلص هذيك الأموال، خلص، ما عندكش حق باش ما تخلص، لأنه بالنسبة إليه طبعا أكيد هذا في نظر الفقه الإسلامي الخمر ليس مالا متقوما، ولكن أنت لست ولي الأمر باش تروح تتصرف، ولا أنت مجرد مواطن عادي رحت شربت شراب في الحانة ولا في المقهى كما قلت، ويسالك 200 أورو ولا 1000 أورو، ولا يسالك أنت الآن مدين، عندك لادات مدين، خلصها. اللهم إلا إذا كان رحت ليه تحكي له تقول له بلدي يا فلان أنا ربي هداني درك راني نصلي، وإن شاء الله أنت ثاني ربي يهديك، دير له دعوة. وعلى كل حال هؤلاء أنت يعني أكثر خبرة من ربما الأئمة في دعوتهم، احنا نتكلم اليوم عن الدعوة إلى الله، أليس كذلك؟ صحيح. كان مرة واحد قال لك أنا أعرف لهم كاع هذون، نقول له كيفاش؟ تقول لي شرب أنا شربت خير منك، يعني خلي هذه المحنة هذه. وهو قال أما كي يجي يقول سي نورمال أنت إمام تقول الصلاة وخلي الخمر وكذا، معناه تعطي له هذه المعطيات، فإذا كان هو اسمح لك وتنازل الله يبارك، وإلا ذمتك مشغولة بهذا الدين، يعني لازم تخلص الدين نتاعك، الله ادت عليك تخلصها. واضح؟ وشيخنا حتى لا تقف امام الله سبحانه وتعالى ذمتك مشغولة بالحرام وقد
وقد تبت يعني عليك نور. بارك الله فيك. شوف الخلاصة نتاع أخوي أحمد، بارك الله فيك، باش ما توقفش قدام ربي يوم القيامة ذمتك مشغولة بالحرام وأنت تائب منيب أواب. يعني كل هذه بالمناسبة عندها معاني متقاربة، تائب أو منيب أو أواب. معليش نشرح الفرق بيناتهم في القرآن. التائب هو الذي يعود إلى الله عز وجل خوفا من عذاب الله. هذا يسمى تائب. أما المنيب هو الذي يعود إلى الله عز وجل ولكنه حياء من الله، حياء من الله. أما الأواب هو الذي يعود إلى الله عز وجل تعظيما لله عز وجل. إذن التائب هو العائد إلى الله خوفا من عذابه، والمنيب هو العائد إلى الله حياء من الله، والأواب، وهذه كلها الكلمات وردت في القرآن الكريم، الأواب هو العائد إلى الله عز وجل تعظيما لله سبحانه وتعالى. بارك الله فيك شيخنا. سؤاله الأخير أخونا محمد القمار. طبعا الخمر مع القمر يمشيوا كيف يعني الخمر مع القمر، لذلك ربي جابهم في القرآن. صحيح. ويسألونك عن الخمر والميسر. الميسر معنى القمر. طبعا الآن عندهم تسميات مختلفة، يعني يمزوق من برا وشحالك من داخل. الله العافية. فزين لهم الشيطان سوء أعمالهم. ربي قال ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. شوف ربي سبحانه قال منافع للناس، ما قالش منافع للمؤمنين. المؤمن ما يشوفش المنفعة في هذا المحنة هذه قاع. أما عموم الناس يقدر يقول كان أخويا في الليلة واحدة الشيء اللي تجيبه أنت في 20 سنة ولا في 10 سنين خدمة بعرق الجبين، أنا نجيبه في ليلة نلعب القمر ونجيب 50 60 مليون 100 مليون عادي، وفيه ناس جابوها فعلا. وكذلك اللي يبيع الخمر أيضا يقول كان نبيع الخمر خير من اللي يبيع البطاطا والطماطيش وتخسر والصيف وكذا وكذا. فيه فائدة منفعة مادية آنية دنيوية ولكن ما تنفع. لذلك ربي قال ومنافع الناس، ثم قال وإثمهما أكبر من نفعهما. ولكن كي وصل الآية الجامعة، الآية القاطعة اللي حرم فيها الخمر والقمر وكذا، قال يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر جاب مباشرة والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه إلى آخر الآية. طيب يا أخي محمد، القمر هذا لا يجوز. هذا واش نقدر نقول لك؟ بمعنى كل مال يحصله الإنسان لابد أن يكون نتاج جهد مبذول، سواء كان عضليا جسديا ماديا أو كان فكريا ذهنيا. يعني واحد بأي حق يدي المال، بأي حق. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. إذا كان بالخدمة نعم، إذا كان هدية نعم، إذا كان دوناسيون هبة نعم، إذا كان تستامون وصية نعم، إذا كان ليريتاج موارث معلش نعم. أما الأمور الأخرى الرشوة لا تجوز، الربا لا يجوز، والقمر ما يجيبوش. بالمناسبة الشريعة جاءت تحمي الجميع. ما يجيش واحد يقول لك أنا ربحت أخويا بشطارتي أنا ربحت وذكائي، ولكن ثق كل الثقة يا أخي محمد. اللي يربحوا اللي قمر يربح 50 مليون في الليلة، خسرها لادفيرسير هذاك اللي قدامه، خسرها وهو جابها بالك في 10 سنين. 10 سنين يجمع دورو وفي ليلة واحدة وربما في لحظات يخسر 50 مليون ويربح هذاك. بأي حق يربح هذا الربح السريع بهذا الشكل؟ ذلك الشريعة تحمي الجميع. والميسر يا أخويا محمد بعد عليه بعد السماء على الأرض. انت الآن راك تائب، راك تصلي، مبروك عليك، ربي يثبتك إن شاء الله يا أخويا محمد. بارك الله فيك شيخنا السعيد وأحسن الله إليك، وربي يوفقك أخونا محمد لما فيه الخير والعمل إن شاء الله خير العمل. هذه أختنا خيرة من وهران، طبعا ما سمعناش لجميع تفاصيل سؤالها، ولكن عن مغبونة وراهي في حالة رجلها طلقها بالثلاث في ثلاث وربي يجيب الخير. تفضل شيخنا. الله لك الفضل يا أختي خير، إن شاء الله ربي يخرجك من هذه الغبينة اللي راكي فيها. طيب، ولكن والله أنا الآن نفتيك، ولكن على بالي بلي الفتوى وحدها ما تكفيش، لأنه زوجك الآن إن شاء الله يكون يسمع، خاطر ما يسمعش مشكلة. يعني بالمناسبة كل ما يكون طلق النساء هما اللي يسقسوا والرجال الله ينوب. هذه ظاهرة مرضية. الرجل هو اللي طلق، المفروض هو اللي يسأل. لماذا؟ لكي يسأل هو أيضا.
نسأله نقول كيفاش طلق. هي قالت أنا راه غضبان مليح صحيح، ولكن هو اللي يقول ماشي انت تقولي. نسأل نقول يعني ما هي درجة الغضب؟ لا، ليس هناك رجل يطلق زوجته وهو في حالة من السكينة والطمأنينة والسعادة، يطلق وهو غضبان. ولكن الغضب إذا بلغ الغضب درجة الإغلاق كما ورد في الحديث لا طلاق في إغلاق. نعم، ابن القيم رحمه الله فصل هذه المسألة أيما تفصيل، ذكر درجة الغضب. فإذا كان الإنسان طلق زوجته في حالة غضب شديد إلى درجة أنه لا يتحكم لا في أقواله ولا في أفعاله، يقول لك ما نقدرش نميتريزي روحي والو، ما نتحكمش في روحي. بمعنى آخر أنه لا يستطيع أن يفكر في مآلات أقواله وأفعاله، خلاص كي شغل عينه مغمضة ما يشوف عقله حبس وكذا نطلق. طبعا هذا الطلاق لا يقع باتفاق الفقهاء، لا طلاق في إغلاق. صح. أما إذا كان واحد غضبان شوية برك وطلق زوجته وهو واعي تماما على بال واش راه يدير، لو كان يجي واحد يسقسي يقولوا على بالي طلق زوجتي بالثلاث يعني وقال راكي طلق بالثلاث وكررها 3 مرات، هنا نقولوا الطلاق يقع، ولكن يا أخت خيرة إن شاء الله تروح لك هذه الغبينة، ولكن يقع طلقة واحدة. خويا أحمد سقساك، ولكن للأسف انقطعت المكالمة باش يقول لك يعني هل سبق أن طلقك فيما سبق باش نحسبوها. أما إذا كان أول مرة يطلقك، هذا المرة غضب وأعطاك هذا الطلاقونغو، هذا الطلاق الكبير هذا، مهما كان عدد الطلقات يعد طلقة رجعية واحدة. واش معناتها؟ معناتها يا أختي خيرة يقدر يرجعك خلال العدة، كل هالطلقات نحسبوها واحدة ماشي 9 ماشي 3، واحدة عنده حق يرجعك، يقول لك راجعتك خلال هذه الأيام. المهم ما تفوتش العدة نتاعك. ربي قال والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، يعني وين المرأة تجيها بالحيضة نتاعها ثم تطهر، ثم تجيها الحيضة نتاعها ثم تطهر، بعد ذلك خلاص. إذا كان ما رجعكش خلال هذه المدة أي مشكلة. إذا رجعك خلال المدة شهر تقريبا 2 وشوية، أقل من 3 شهور، إذا رجعك في هذه المدة ما يحتاج إلى أي شيء، لا إمام يحضر ولا والدك يحضروا ولا الشهود ولا مهر والو، يقول لك راجعتك وفرات. أما إذا كان فاتت العدة نتاعك يتحول الطلاق الرجعي إلى طلاق بائن بينونة صغرى، ثم تكون أحكام أخرى. من هذه الأحكام أنه لازم يخطبك من جديد، خطبة جديدة، ولازم فتحة جديدة، ولازم مهر جديد. ونذكر حاجة أخرى، خلال هذه المدة ما تخرجيش من البيت يا الأخت خيرة، راكي في البيت. ربي قال في القرآن لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا إلى آخر الآية. هكذا. رقم 2 أنه ينفق عليك، يعني النفقة نتاعك هو اللي لازم ينفق عليك، ما زلت زوجته ما دمت في العدة. هذه بعض الأحكام تاع الطلاق الرجعي، والله أعلم. بارك الله فيك شيخنا وأحسن الله إليك. نروح للحاج من بسكرة ويحكي عن زوجة شهيد أحد أولادها يأخذ المال ولا ينفق عليها، لا حجها ولا اعتمر، لا سمح لها بالعمرة ولا حتى طقم أسنان ولا هاتف، ولا هم يحزنون. الرجل يأخذ المال ويأكله ولا يسأل عن صاحبه الأولى به. ما قولكم؟ ولم ياسي الحاجة خويا، هذا الولد نتاعها عاق بجدارة واستحقاق، ظالم مخالف للشريعة 100%. معناه لازم يتوب عاجلا لا آجلا. نفصل لك شوية. هذه زوجة شهيد، ربي إن شاء الله يرحم هذا الشهيد ويرحم جميع الشهداء نتاع الوطن نتاعنا ونتاع أمتنا ونتاع في غزة وفي فلسطين، ربي يرحمهم جميعا. ثم هذه الزوجة طبعا الدولة أعطت لها ما يسمى بمنحة أرملة الشهيد. هذه المنحة هذه
حق خالص لزوجة الشهيد. نعم. للأرملة تاع الشهيد إذا كان فيه مكالمة هو عندنا مكالمتين شيخنا عادي. ثم نعود لتفاصيل الإجابة. نستقبل الأختين مسعودة ورتيبة ثم نعود. أختنا مسعودة من العاصمة، السلام عليكم. أخت مسعودة من العاصمة. أخت مسعودة من العاصمة. طيب أخت رتيبة من قسنطينة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. بخير. مرحبا الله بك. يهنيكم ان شاء الله ويحفظكم. إن شاء الله أختنا رتيبة، مرحبا. يعيشك. خويا أحمد عندي سؤال لكن الشيخ ربي يعيشك. مرحبا بك، تفضلي. يعيشك. السؤال شوفي يتمثل في احنا احتياجين، احنا ساكنين في البيان باسون تاع الدولة يسمى. أيوة. هناك الشغيرة. أيوة. وعندنا من ساكنين من 61 ودركا كي حبينا نحولوا وصل الكراء هذاك باسمنا باسكو كان باسم خالتي الراجل نتاعي كيجينا نبدلوا طلبوا لنا الفريضه. هي احنا نسلكوا للوالي نسلكوا في الكراء عند لو بي جي وهما طلبوا لنا الفريضه في ضمن الملف اللي راح نحضروه. أيوة. وش هو اسكو الفريضه هذه يعني صار الفريضه هذه يعني ورقه قانونيه يعني تجوز في الشرع لازمه وحنا نسلكوا في الكراء ونسلكوا فيه لو بي جي يعني ماهيش ملكنا ماهيش ملكنا وماهيش ملك المراه اللي شراتها خالة الراجل الزوج نتاعي ماهيش ملكها. قالوا لنا هاتوا لنا الفريضه والمراه هذه ما تزوجتش من كرش امها مسكينه ما تزوجت ما خلات اولاد يعني ما سيليباتير كيما نقولوا حنا عازبه. طيب جاوبني الله يحفظك على الفريضه هذه لكن يعني ورقه اساسيه ثاني تحضرها في الملف ولكن يعني كما تقول المراه ماشي يعني ماشي لازمه. واضح شيخنا؟ واضح. يبين لك ان شاء الله الجوانب كاع ان شاء الله. الله يحفظك خويا احمد الله يحفظك. بارك الله بيك بالشيخ سيدي سعيد الله ينوركم ان شاء الله. الله ينورك منورين هذه القناه الله يحفظها وربي يطول في عمرها وفي عمركم ان شاء الله. انتي تقعدوا هذيك القعده ما شاء الله والحصص الكلى الله يحفظك كل تبدا الصباح العشيه. الله ينور. اختي رتيبه ان شاء الله الله يزيدكم ان شاء الله في الايمان ولينا وزيكم ان شاء الله يا رب. اختي رتيبه اخت رتيبه نعم رجاء ما تقطعيش، خلي رقمك الهاتفي باش الشيخ سعيد بعد الحصه يتكفل بالمساله حتى من الناحيه القانونيه ان شاء الله. الله يحفظك تعيش انا نخلي لكم الرقم. بارك الله فيك. شكرا اختنا رتيبه. بارك الله فيك. اختنا مسعوده العاصمه. الاخت مسعوده. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. تجنب التلفزيون يا اخت رتيبه يا اخت مسعوده. اخي موسى حبيت اسال عفيان. تفضلي مرحبا. حبيت نسالك عفيان حبيت اسال عفيان. كنت صغيره ما نعرفش رحت كنت حاسه ومن بعد فيك هبط دويت صليت ورحت كليت ما على باليش الليله ديالي كنا ما كنتش عارفه من هذاك الوقت ضميرها مألف لي بزاف مع كاع واش ندير. واضح ان شاء الله. واضح نجاوبوك ان شاء الله سيده مسعوده. هذا هو السؤال. جاوبوني بارك الله فيك. بارك الله فيك. نجاوبك اختي مسعوده. شكرا. الرسائل عبر الخامسة قناة القرآن الكريم من الجزائر. نعود الحاج من بسكرة شيخنا ونستكمل الإجابة عن سؤاله ثم تفضل. نعم الأخ الحاج إذن بينا بأن أرملة الشهيد زوجة الشهيد عندها منحة. هذه المنحة حق خالص لها حق خالص لها يعني ما يجيش ولادها يقولوا لها كما راه نسمعوا يعني في المجتمع نتاعنا يقول هذا المنحة نتاع بابا الشهيد هذا غلط. نعم ماهوش مقبول. ولا واحد اخر يقول اذا كان باباه يعني مات وخلى الله روترت نتاعو العجوزه نتاعو ويجي الطفل يقول هذا العرق نتاع بابا. لا ما عندكمش الحق يا الاولاد باش ديروا هذا الشيء. وبعض الاولاد للاسف يديروا ظلم تجاه الامهات يديروا لهم الشونطاج يعني يقولها ديري كذا وكذا وكذا والا نحلك المنحه هذه. وبعضهم يستولي على المنحة ويحرم يماه ويحرم خوته الاخرين بحكم انه هو جرى عليها ولا جاب لها كواغط. وبعضهم كيروح برك البوسطه ويجبدها برك يروح للبوسطه يجبدها
يقول أنا اللي تعبت وأنا اللي كفريت وأنا اللي درت لاشين يعني كلام فارغ هذا والله ما هو مقبول كامل. نقول هؤلاء الناس راكم تاكلوا في الحرام، راكم تاكلوا في الحرام، واللي تاكلوا دراهم تاكلوا بسيف الحياة حرام عليكم. نقول هذا الطفل راك اللي راه عاق، نقول لك هذا عاق بامتياز، عاق بامتياز، وزيد يما يحرمها من كل شيء، ما يداويها، ما يدير لها الضروس نتاعها، ما يشيلها بورطها بالماء، ما يداويها ولا شيء، ويستوى الاموال. هذا استيلاء، هذا بغير حق. وربي قال لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل، وهذا اكل للمال بالباطل بغير حق. اذا لازم تنصحوها سي الحاجه خويا، تنصحوها، خاطر ممكن هذا الطفل هذا عنده في دماغه يعني فكره باللي باباه اللي مات وحقه باش ياخذ الاموال. لا لا سيدي، لا تنصحوه، يحتاج نصيحه مرفوقه بالفتوى باللي الشرك تاكلوا لا يجوز، ولازم يجي ليماه ويسلم على راسها ويطلب منها سماح ان شاء الله تسمح له كاع الاموال اللي داها، واذا قدر يرجع متى يسرى الشيء اللي قدر عليه، ويشوف مع يماه تسمح له ان شاء الله تعالى، وهو يتوب، ومنه غادي ما يزيد ياكل حتى دوره من اموال يماه الا باذنها من غير اكراه ولا استخدام لسيف الحياة. بارك الله فيك شيخنا السعيد. من كلامكم يتوضح أن هذا الرجل واقع في محظور كبير. نعم. طيب لنفرض أن الرجل أبى أن يرد ماله وسبقت أو لا قدر الله أفضت روحه إلى بارئه، فهو مدين بذلك المبلغ، ذمته مشغولة بذلك المبلغ ويعتبر دين. هذا دين، والنبي عليه الصلاة والسلام قال في الحديث الصحيح نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. سبحان الله. مع انتهى لو كان يموت هذا الطفل هذا إن شاء الله ربي يهديه قبل ما يموت، أنه اللي يعرف الحقيقة يقول هذا مدين شحال كلا يحسبوا له، شحال كلا لازم يخلص، وإلا مدين إلا إذا كان الأم نتاعو تسمح له. بارك الله. شيخنا لأمه أم لجميع إخوته؟ مدين لأمه أم لجميع؟ لا، مدين لأمه، لأنه المال هذا هو حق خالص لأمه. بارك الله. وهي إذا كان أعطت هدية تعطي بالعدل، ولكن من غير إكراه، لأنه بعض الأمهات يسألوا يقول لك أنا كيفاش المنحة هذه الله يبارك يعني ما نحتاجهاش كامل، نقول لها معليش تحجي كما الأخت هذه الله يبارك باغية تحج لازم تروح تحج. إلا ما حجتش من أموال من المنحة نتاع الشهيد زوجها الشهيد الله يرحمه، وتحرم من هذا الركن الخامس من أركان الإسلام، يعني هذه جريمة في الحقيقة. بارك الله. نعم. فبالتالي إذا كان هي تنازلت الله يبارك، وإذا بغات بمحض إرادتها باش تعطي مبالغ لأولادها تنصف تعديل كما قال النبي عليه الصلاة والسلام اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. وكذكرك الأنثى ما تشي الذكر تعطي له 10 ملايين والطفلة تعطي لها 50,000 ولا 100,000. لا هذا كله باطل. إلا إذا كان ظرف معين، ربما أحد الأولاد عنده مرض، عنده كذا، عنده ظروف معينة، خلاص ثم لكل حدث حديث، وتتغير الفتوى بتغير المستفتي. بارك الله فيك. شيخنا يسأل الحاج من بسكرة عن امرأة في زمن سابق غطت طفلتها الصغيرة فأردتها قتيلة. نعم. تقول ما حكم ذلك، وهل يترتب عليها فعل ما اليوم؟ أولا الأخ الحاج، الأجل في يد الله عز وجل، ربي قال ولكل أجل كتاب. درك هي إذا كان الأم فرطت أو كان لديها رعونة في التعامل مع والدها، مع هذه البنت، يعني لم تأخذ الاحتياطات اللازمة لرعاية وحماية هذه الطفلة، وكان اللي يخليها تدخل في الكانون كما زمان كي كان الكانون استحرق، وكان اللي تغطيها بواحد الغطاء الكبير، هذا كبير بالك يختنق وما أدراك ثم إذا كان دارت هذه الغلطة فهي مسؤولة مع لازم لها توبة ولازم تدفع الدية نتاعها طبعا لورثتها وهو أبوها، يعني في هذه الحالة وهو أبوها، إلا إذا كان هو تنازل، ولكن يبقى التوبة لا بد أن تتوب ولو احتياطا. تقول يا ربي إذا كان فرطت في هذا الأمر، في هذا المخلوق الله يرحمها،
تتوب لربي سبحانه وتتصدق بمبلغ من المال للفقراء والمساكين، إن شاء الله يكون يخفوا عليها إن شاء الله تعالى. وتخبر زوجها إذا كان حيا، تخبره تقول له درت كذا وكذا وكذا، وتطلب منه المغفرة لأنه هو صاحب الدية، لأنه الدية يستحقها هو صاحب الاستحقاق. نعم. شكرا شيخنا السعيد وأحسن الله إليك. هذا عادل من برج بوعريريج عزم أن يتقدم لخطبة فتاة، ما إن حدث والدته بهذا المشروع حتى اكتشف أنها قد أرضعت، أن الوالدة أرضعت أخوه الكبير، فهو يسأل اليوم هل يجوز أخوها الكبير؟ أرضعت أخها الكبير يعني. نعم. الوالدة أرضعت الأخ الكبير نتاع المخطوبة هذه، فهل يجوز له اليوم أن يبني على هذه البنت؟ مبروك عليك يا سعد، ما كاين حتى مشكلة إن شاء الله. لماذا؟ لأنه خو الطفلة هذه هو اللي رضع من يماك مع أخته الكبيرة، مع أخته الكبيرة. مع أنت هذاك اللي رضع من يماك يعتبر ابنا بالرضاع لوالدتك، يعني أمك تعتبر لهذاك اللي رضع أم رضاعية، عنده أم والدة لولدته، ويماك تعتبر بالنسبة إليه أم رضاعية. هو اللي رضع يحرم عليه أن يتزوج بأختك أنت، نعم، أو بجميع بنات المرأة المرضعة، هو لأن التحريم يجري على الرضيع وعلى فروعه وفروع فروعه مهما نزلوا فقط. أما أخته ما عندها حتى علاقة. أنت سي عادل تقدر تخطبها الطفلة فقط تحقق، قل لي ماك هل ترى الطفلة اللي حبيت نتزوج بها هل ترضعت منك ولا لا؟ إذا قالت لك ما رضعتش تقدم على بركة الله، وزيد اسأل، ربما أنت راك رضعت من يماها، يعني نعاون فقط فيك، يعني عاون شوف، إذا قالت لك ما كان حتى رضع روح خطبها على بركة الله، وهذه الخطبة وهذا الزواج مشروع. نعم. بارك الله فيك. طيب شيخنا خليني أسألك سؤالا هامشيا على مسألة الرضاعة. تعال الهواء مباشرة. مسألة الرضاعة في مجتمعاتنا خاصة في مرحلة تاريخية ربما كان فيه العوز والجوع في مجتمعاتنا، كان أغلب النساء تقول لك حنيت على فلانة على بنت فلانة، والله حنيت على وليد فلان ورضعته. بحكم مرور الزمن الكثير ربما لم ينتبهوا لمن أرضعوه إلا عندما جاء أولادهم ليتزوجوا، فعاد بهم قطار الزمن وتذكروا. يعني ماذا لو أن كل واحد أرضع يعترف أو يبلغ حتى لا تختلط الأمور، لأنه لا يدري الواحد متى يسبق القدر إليه ويفضي إلى ربه. يعني هذه المسألة اجتماعيا كيف يجب التنبيه إليها؟ عليك نور أخي أحمد، بارك الله فيك. فعلا هذه المسألة تحتاج فعلا إلى تنبيه، وهذا التنبيه يتمثل في الآتي: أنه كل وحدة أرضعت طفلا أو طفلة لسبب أو لآخر، إما كما قال خويا أحمد العواز، إما المرض، تكون هذيك الأم المرضعة الأم الوالدة تكون مريضة ضعيفة جسديا ولا كذا، ما عندهاش الحليب، انقطع عنها الحليب أو شيء من هذا القبيل، أو تكون مسافرة، أو تكون في المستشفى، أو أحيانا في عرس ولا في جنازة ولا الطفل يبكي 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 يبكي، تجي واحدة ترضعه هكذا إلا في سبيل الله، تسكتوا ترضعوا يعني وتروح. هنا لازم هذا الإنسان لازم يكون عندهم لاجوندا نقولوا ينسى اللي ترضعيه كتبيه في اليوم الفلاني رضعت فلان، وخاصة طبعا الرضاع الذي تثبت به الحرمة هو اللي كان في الحولين. صحيح. يعني وين يكون الحليب هو الغذاء الأساس للطفل أو الطفلة، تكتبيه في التاريخ الفلاني رضعت فلان أو فلانة، سيبون هكذا، أو تبلغي بلسانك وتوصي يعني في دارك في أسرتك باللي راك أنا رضعت فلان وفلانة. لماذا؟ باش كما قال خويا أحمد ممكن يأتي القدر الإنسان يموت بعد يكتشف هذا الأمر بعد سنوات، وهناك بعض الناس بعض الحالات حتى تزوجوا زاد عندهم أولاد باش جاء تقرير مفصل باللي هذه أختك من الرضاعة. ماذا يعمل في هذه الحالة؟ طبعا يفرق الله بينهما
ما يجيش واحد يقول لك بدعوى الحنان والشفقة والرحمة، يقول لك الذراري هذو والمساكن يتيتموا، ما كاين والو. كاين ربي سبحانه عز وجل، فالله أرحم الراحمين سبحانه. نعم. لا يجوز إطلاقا التمادي في هذا الزواج بعد ثبوت الحرمة. انتهى الأمر، انتهى الأمر. لذلك الإنسان يحتاط من البداية، يكون حكيما من البداية، وينظر إلى المستقبل وينتبه لهذا الأمر. مظاهرة الإرضاع في المجتمع راهي كثيرة، وبعض الناس يتهاونوا فيها، لا بد من التنبيه. نعم. بارك الله فيك شيخنا. في نفس المسألة قال صلى الله عليه وسلم: كيف وقد قيل. يعيش القيل الإنسان بعد وفاة المرضعة، والناس تتحدث بعد ذلك، ويكون حرج كبير غالبا، وبعض الناس يطرحون هذه الانشغالات. كيف ينبهون؟ نعم في الحقيقة يعني يقول لك مش مثبتة، خاصة في مرحلة الخطبة اللي يكون فيها مثلا هنا عادل أو غيره، ماهيش مثبتة، ولكن الناس تبدأ تهضر. المرضعة لم تقل شيئا وقد توفيت ربما، اللي بعدها الناس تبدأ تتحدث على هذا الموضوع. عندما يقال هل يجب إيقاف الزواج؟ نعم. حينما يخرج الكلام وقد قيل، خاصة إذا خرج من أناس يفترض فيهم الصدق والصدقية. علاش قلت هذه الملاحظة؟ لأنه بعض الناس ربما ما يبغيش أصلا، كاين اللي يعطل الزواج للأسف الشديد، وحتى بلا الرضاع كامل. يشوفوا واحد بغى يخطب وحده، يجيو بعض الناس يديروا خدمة تاع الشياطين يبطلوا هذا الزواج. وهذه للأسف، وحنا ظاهرة هذه موجودة في الأمة عموما، مع رقة الدين، مع ضعف الإيمان للأسف الشديد. المفروض يحدث العكس، كما عرفنا عن أجدادنا زمان وكذا، يشجعوا الزواج. صحيح. يعني يكون يديروا تيسير للزواج. إذا كان واحد يسمع بطفلة عادي، نقدر نقولها أمام العالم باللي فلان عنده بنته، عنده أخته، عنده كذا، اللي بغى يتزوج يتفضل عادي، ما كان حتى مشكلة، ما فيها لا عيب ولا شيء ولا شيء. ولكن الآن للأسف أحيانا يدور بعض التصرفات مخالفة للدين، مخالفة للأخلاق، مخالفة للقيم، لكل شيء، وين يعطل الزواج. لذلك نقولوا أنه مادام خرج الخبر قد قيل، ننصح ذلك الإنسان بأن يتوقف. نعم. إما يسأل ويتحقق في الموضوع ويتبين، فإذا ظهر له أنه كلام غير صحيح ثم يقدم، وإلا يتوقف. لماذا؟ لأنه يتوقف هنا أفضل من أنه يقدم على هذا الزواج، ثم بعد ذلك تثبت الحقيقة المرة، فماذا يفعل بعد ذلك؟ فكيف ينفصل؟ ثم بالنسبة للأولاد وهكذا. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. ولكن ننبه الأمر خطير ومهم جدا، وأنه يكفي رضعة واحدة. خاطر ممكن الإنسان يسأل، صحيح. يقول لك أنا ما رضعتوش بزاف، كان يبكي، رضعته مرة واحدة وسكت والسلام عليكم. نعم، هذه تثبت بها الحرمة. عندنا في الفقه المالكي، بل عند جماهير علماء الأمة، أنه تثبت الحرمة ولو برضعة واحدة. أما إذا كان خلاص كما يقول لك وقع الفاس على الرأس بعد الزواج، هنا لا نجد حرجا في العمل بفتوى الشافعية مثلا، برأي الشافعية اللي يقول 5 رضعات متفرقات مشبعات إلى آخره، لا حرج المحافظة على الأسرة. يمكن نأخذ بهذا الفقه، ولكن متى؟ إذا كان وقع الزواج وكان إنجاب وهكذا. أما قبل ذلك نأخذ بهذا الرأي، رأي جماهير الأمة، وهو الأحوط. نعم. بارك الله فيك شيخنا السعيد وأحسن الله إليك. تحدثنا في الموضوع أنه فيه بعض المسكوت عنه، حتى نذكر وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أختنا رتيبة من قسنطينة استمعت لمسألتها، فيها شق قانوني مهم وشق أخلاقي، بما تجيبها؟ نعم. أولا يا الأخت رتيبة، لذلك الأخ أحمد طلب منك الهاتف إن شاء الله نتواصل معك بعد الحصة. وطبعا هذه ظاهرة موجودة عندنا في الجزائر، هذه الأملاك الشاغرة، هذه الأملاك تاع الدولة وكذا، ولا تثبت الملكية، تثبت بمصادرها، إما عن طريق الشراء، عن طريق الهبة، عن طريق الوصية، عن طريق الميراث. ما عدا ذلك فلا. ولكن هكذا هذا النوع من الأموال تنظمها القوانين. هذه اللي حبيت نحكي معك في التليفون. قوانين عندنا 5 قوانين أساسية، 5 قوانين أساسية تنظم مثل هذه الملكيات العقارية اللي راهي تسيرها لوبيجي صحيح، وكان مبلغ كراء يعني ماهوش كبير، يعني صغير جدا، يقدم للوبيجي، ولكن من أجل تسوية هذه الملفات. لذلك طلب الهاتف نتاعك، نصحوك بالإجراءات القانونية.
نعطيو كاع الإجارات إن شاء الله عبر الهاتف بعد الحصة مباشرة إن شاء الله وقدر. بالمناسبة كي نقول مباشرة بعض السادة المشاهدين أحيانا أجد صعوبة كبرى، يعني والله شهيد على ما أقول، نخرج من الاستوديو مباشرة أبدأ في التواصل معهم، ولكن كاين واحد نلقاه معطل ونروح الآخرين يعني صحيح. فبتنكر ممكن بعد يوم يومين وهكذا حتى نمسك هؤلاء اللي خلاو الهواتف نتاعهم بقدر الإمكان. أما الوثيقة المطلوبة وهي الفريضة وهي وثيقة قانونية ضرورية. أيوة. نعم، معنى قدميها ولا حرج. لماذا؟ لأمور أخرى سأشرحها لك في المكالمة إن شاء الله. لازم يطلبوا الفريضة للتأكد من هوية هؤلاء، من أحقيتهم، من أولوياتهم. إذن الفريضة مطلوبة ديرها، وهي وثيقة ثبوتية لازمة قانونية، قدميها في الملف. نعم. بارك الله فيك، شكرا جزيلا شيخنا. أخيرا أختنا مسعودة تسأل، كانت الصيام وكانت صغيرة وما تعرفش، لما طهرت وخرجت من عادتها يعني كلات شوية، جاعت كلات عن بالها ما زال، فتقول راهو يقلقها هذا الأمر إلى غاية اليوم. ما تقلقيش يا الأخت مسعودة، الحمد لله نتعامل مع رب حكيم، مع رب عادل، مع ربي ما تخافيش. مع الغاشي غير خافي، مع الغاشي كيما ديري كارثة، يعني يا ربي يستر وخلاص وربي يهدينا للصراط المستقيم. ولكن مع ربي ما تخافيش، بمعنى متى يكون الإنسان آثما ظالما وكذا جائرا؟ إذا انتهك حرمة رمضان مع سبق الإصرار، يعني ناوي هكذا باش يأكل رمضان، ينتهك حرمة رمضان، هنا نقولوا لازم له قضاء وكفارة، يقضي نهار ويزيد صيام 60 يوما. أما الشيء اللي صار لك يا الأخت مسعودة صار بزاف الصغار ذكور وإناث عادي، جهل بالأحكام. بارك الله فيك، الكلمة اللي بحث عليها، هناك جهل بالأحكام الشرعية. هو المفروض الإنسان كي يكون مكلف، المرأة أو الذكر أو الأنثى كي يوصلوا يعني سن التكليف خلاص تجري عليهم أحكام الشريعة، أصبحوا مكلفين ملزمون بالتكاليف الشرعية. نقولها لك بجميع الصيغ باش نفهموها مليح. طيب هذا هو المطلوب، ولذلك حتى ثبت يعني أنه المفروض الأولياء يشجعوا الأولاد النشء الصغير أو الصغار على تعلم باش يتدربون على الصيام حتى قبل البلوغ. صحيح، باش يدربوا. هذا موجود الحمد لله حتى يقعوا في الأخطاء فتصحح أخطاؤهم، وكي يوصل لسن التكليف خلاص يكون خبير، يعني صحيح. يكون خبير يعرف الأحكام الشرعية كي الذكور كي الإناث. أما أنت ما كنت جاهلة بالأحكام، ما عندكش سوء النية في الانتهاك حرمة رمضان، فكري واش من الأيام، شحال الأيام اللي كليتيها قضيها وفقط، قضيها تلك الأيام. إذا كليتي 4 5 6 أيام 7 أيام قضي هذيك الأيام، زيدي فدية التأخير أو التأخر، راك تأخرتي ما صمتيهاش، إذا قدمتي إن شاء الله 10,000 عن كل يوم هذا يجزي، هذه فدية التأخر، وبذلك الذمة نتاعك تكون بريئة إن شاء الله. أسأل الله لك القبول. يا رب. بارك الله فيك شيخنا السعيد وأحسن الله إليك. آخر المتصلات أختنا مسعودة، كنا قد بدأنا موضوعنا الافتتاحي حول الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، كانت بالعربية، خلينا نختمه باللغة الأمازيغية لنودع مشاهدينا الكرام. بارك الله فيك. لا يثم زور في سين فذات تقول تبوسا يديوسان دي سورة نزيزويت، يعني سورة النحل الآية 525 عددنا ربي سبحانه ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجدلهم بالتي هي أحسن. معنى ربي سبحانه يفكد الأمر كي ينسل من مرة إناس سيولثي مذانا يقلان ذران الإسلام، ذران الطاعة، ذران يفريد ربي سبحانه باش دوغالن سافريد ربي سبحانه ذا فريد السلامة ورثكين داما كي قرني مزورة ذا فريد السلامة ورثكي داما. ولكن سوا سو فريد الهام استيزط الناد القوال ذي الصازيضان يقتضن ثاسدا ما لا يون يفعل في ربي يفعل في الدين، ما نهضر سوا الزيضان سوا الحلوان سوا الخير، هذه حمل ربي سبحانه وهذه حمل الإسلام. أنظو الحمالة الدين ذقولاون ماشي أنسكره الدين يمذانا، إذا نستخدم الخشونة يعني نستخدم يعني ما كنقارن نستخدم أي شمثن غاول قريحا إزمريون مثلا التفضل وريثوفارا وريد زالار وريد سوزومارا بعد الكلمة نروح الغرس إلى سنين ربي سبحانه يديك تيبوان الرحمة ميدو غاد ربي يقفليك ما تشاسني ذاني فاتيك الزمان
يفاتيك الفجرايا مغارني قاران التوبة يتقبل ربي سبحانه أذيو غالي بعد في الدين أكثر وذكره الدين أكثر نغث أتنساق كان سلعثاب سيدي ربي تتراجون يوم القيامة وقيلها ولكن غث أتنصفرح سلمغفرا سيدي ربي سبحانه عز وجل ذي ثيرا باش نزو الحمالة ندين ذقولا ونقمذانا باش نزو الحمالة نتوبة ذقمذانا أدوغالا سافري ربي سبحانه أفريد ربي سبحانه ذافريد نسلامة أرثكين داما أنت دقى ربي سبحانه بصوت الفاتحة يهدينا الصراط المستقيم وقذا فريد نسلامة أرثكين داما أسأل الله أن يهدينا جميعا إلى سواء السبيل وأن يفقهنا في ديننا وأن يلهمنا الحكمة لدعوة الناس إلى طريق الحق فننصر الحق بالحق. باسمكم جميعا مشاهدينا الكرام أشكر فضيلة الشيخ الدكتور سعيد البويزري على ما تفضل به هذا العدد من برنامجكم هلا سألوا. أنقل لكم تحيات فريق العمل هذه اللحظة في 5 قناة القرآن الكريم من الجزائر. شكرا على وفائكم، على المحبة التقينا وعلى المحبة نفترق. السلام عليكم.